السلام عليكم خوتي المغاربه. اليوم جيت نوركم بواحد القصة كانت دعت فيها الاخت ديالي انني جريت عليها وانني جريت على ولادها وهي مخلصة لينا الدار. جيت اليوم نقول لكم بان هادشي كامل ما كاين فيه حتى حاجة. ولادي تما دخلوهم الجيران، دخلوهم واحد السيد اللي دخلهم. دابا كندي لهم الماكلة، ما كنشوفش ولادي الصغير. انا الابن ديالها الكبير كيشهد على هادشي اللي كنقول. بلي الوالدة راه كذبت على خالي، شي كذوب ما كاينش، راه هو ما مترع عليها ما والو. بلي قالت لكم هي راه مترع عليها هو الزنقة، هي راه هي اللي خرجت بوحدها، كتعطل بزاف في الزنقة وما كتجي حتى 3 4 الصباح كتجي، لان هي مبليه. داك الشيء علاش كتجي ما كتلقى ما يدير، كتبقى تغوت عندنا حنا بجوج انا وخويا الصغير، وكتعطل في الزنقة بزاف، كتبقى 20 يوم على شحال عادة كتجي بحال ما دايرة والو. بلي قالت لك الدار مسبقة فيها، مسبقة فيها حتى حاجة، عمرو حط في يدو، عمرو ما ضربني. شكون اخويا اللي كيصرف عليك انت؟ هو اللي كيصرف عليا، ملي كيكونش عندي كيعطيني فلوس ديما، عمرو ما قال لي لا. وملي كان كيخسر الحليب هو اللي كان كيشري لي الحكاك و les couches كان كيجيبهم من عنده، ومرتو حتى هي كانت مساعدة في الطياب في كل شيء، تبغيها في شي حاجة كتلقاها مرتو. واخا دوات على مرتو بهاد الهضرة خايبة بزاف، كتقول هذيك الهضرة ما كايناش، مرتو مصلحتها نقية وظريفه، وانا كنعزها بزاف. اقسم بالله اخوتي المغاربة الا ولدها باقي صغير وهي ما عيساش مع راجلها، وهاد الدري الصغير راه ما عنده حتى شي ورقة كتثبت انه من الاب ديالو حقيقي. وفي سبيل الله يعوذ بالله ما قلت انا اللي كنشري ليه الحليب، انا اللي كنشري ليه les couches، انا اللي كنكسيه. وملي جات هاد الجائحة ديال كورونا الاخت ديالي بغات تموه الراي العام باش يعاونوها تشري سكنه. دابا حاليا ها هي ولادها عايشين معايا وهي ما كايناش، راه كتغبر 20 يوم شهر عاد كتبان المولا فين كاينه. والدري الصغير بانه ما عنده حتى ورقة وحنا شادينو عندنا. اخويا هاد الدار هي قدامك، الا كان شي صليح ها انت كتوريه الناس، الا ما كانش شي صليح ها انت كتوريه الناس، ها هو كلشي حداك. وهي مسبقة في الدار، واقسم بالله الدار هي ما مسبق فيها حتى حاجة. الام ديالي الله يرحمها déjà مديكلاريا بها بان كتضرب، لان السيدة هي déjà كتناول بعد المخدرات. الاخ ديالي الصغير مديكلاري بها في commissariat ديال الدائرة ديال الناسي. انا دابا مديكلاري بها دابا في الدائرة ديال الناسي، ما داروا معاها حتى حاجة. وراه الحمد لله هاد الايامات راه كنسمعوا بان شي رئيس الشرطة ديال الدائرة ديال الناسي راه جا نازل الحمد لله، راه هو اللي غنمشيو عنده يوم الاثنين ان شاء الله يشوف لنا خويا هاد السيدة هادي اشنو بغات. عايشين مع خالي ماشي حيتاش مانع علينا شي حاجة، هو اللي بغينا كيعطيها لينا، هو داير معنا مجهود تا هو بزاف، وكيصرف علينا وكيعطينا، ما خلانا حتى شي حاجة بلا، وحنا عايشين معاه بخير. ملي كتكون هي راه هي كتبغي تنوض الصداع باي طريقه. شحال باش كتخليكم خالد وكتخرج ما كتجيش عندكم ما كتشوفكمش؟ 20 يوم 15 يوم شحال ما قال راسها، وكتجي اصلا معايا كدير داكشي ديال la drogue وداكشي مع مبليه، ها كتجي وكتنعس. انا اللي كنشقى وانا اللي كندير بزاف د الحاجات. هي شنو النقطة ديالها، هي كتنوض الصباح كتبغي تبقى تغوت علينا حنا بجوج، الا ما كناش حنا كتبغي دير شي سبه باش تنوض الصداع مع خالي ولا مع مرتو. هادشي اللي كاين. ولا كذبت عليكم في شي حاجة، هادشي راه ما كاينش. مشيت دارت لي شي حاجة ولا انا نقدر ندير بها شكاية في commissariat، لان اصلا انا كنت déjà كنت باغي ن déclarer بها. انا اصلا من الصغر وانا عايش معاه عذاب بزاف خايب. شحال من خطره هي كذبات عليهم، قالت لهم راه خالي هو اللي متر عليا، وهو متريش عليا. انا اللي زدت في حالاتي بوحدي، حتى حد ما رغبني. شكون اللي خلاك انك طج من هاد الدار؟ شكون؟ هي هي. ها انتم اخوتي، حنا دابا الان كنتواجدوا بالسطح. مؤخرا قالت لي والله تربح لك appartement على ظهرك. بهاد الفيلم اللي كدير ديال هاد الطلبة ديالها وهاد الشيء كامل اللي كدير فيه، شوفوا النتيجه، انها طلعات سداري للسطح باش تقدر تكون تعيط للصحافة او للناس اللي يقدروا يعاونوها، باش تقول لهم انا شوفوا فين كنعيش. هل يعقل انني هي جاري عليها، ولادها بجوج مسكنهم معايا؟ هانتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم. باغا تطلب بواحد الطريقة اللي هي انا ما عرفاش بان الناس اللي كيبغيو يعاونوا راه حتى كيسولوا على الانسان.